عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في هذا البرنامج من خفايا التاريخ الدرامية. وأقول المقدمة المعتادة. في التسعينات من القرن الماضي انتهيت من إعداد مشروع تحويل التراث إلى دراما، أجمع المادة التاريخية ثم أصيغها في قصة، وأحول القصة إلى سيناريو، وأحاول أن أجد من يقوم بالإنتاج، فطبعا رفض هذا. فاضطررت إلى أن أنشر القصص التاريخية في مجلات حواء وسطور والأهالي والأحرار والعالم اليوم والأخبار. والآن طبعا مضى قطار العمر وما عادش في أمل، فأقوم بنشر هذه القصص أو بعضها في هذا البرنامج اللي احنا خصصناه لخفايا التاريخ الدرامي. الهدف هو التوعية، أن نوعي الناس بأن بقى عصور الخلافة وعصور السلاطين كانت سوءا فوق سوء فوق سوء، وهم كانوا يطبقون عمليا الشريعة السنية بتاعتهم. خلي بالك، في كلام فقهي ملوش دعوة بالواقع خالص، وحتى بيكتبوا الفقهاء اللي موجودين وبعضهم يعملوا قاضيا للقضاة، ويكون من أكابر المجرمين متعاونا مع الخليفة أو مع السلطان في الظلم والاستبداد والاعتداء على حقوق الضعفاء أو المستضعفين. فنحن نحاول أن ننبه إلى هذا. والنهاردة القصة الحقيقة مختلفة شوية، هي قصة حب. بس قصة حب بقى كانت الصعوبة فيها الفوارق، مش فوارق طبقية زي القصة بتاعت زمان بتاعت الدور اللي فات، اللي هي بتاعت الحرة التي تزوجت من خادمها. لا، ده احنا هنا بقى عندنا شاعر من قبيلة مشهورة وحب بنت فارسية، وده في العصر الأموي. العصر الأموي كان الأمويين كانوا متعصبين للعرب، وبيعتبروا الفرس موالي، وبيعتبروا المصريين أقباط أقل درجة. وبالتالي بقى لما يجي واحد يتجوز واحدة، يتجوز لكن طبعا ياخدها جارية، يتجوز واحدة فارسية، ده يبقى أصاب خطأ كبير. أحد الخلفاء الأمويين راح عايز، عبد الملك بن مروان راح عايز يجوز ابنه من راجل صاحب رئيس في قبيلة عربية. فقال له كده: جنبني الهجناء من أبنائك. مش تجيب واحد من أولادك تكون أمه من الموالي، لازم تكون أمه عربية. ده التعصب الموجود. التعصب زاد قوي لما تولى الحجاج بن يوسف حكم العراق في الدولة الأموية، وكان العراق ده بيشمل طبعا ما بعد العراق. فعمل قوانين، مش طبعا ما كانش فيه قانون، بس عمل أوامر كانت تنفذ، إن الأعرابي إذا مشي وشال حاجة لازم واحد من الموالي يشيلها عنه. و ال- يعني لا يستطيع المولى من الموالي انه هو يمر راكبا امام واحد من الاعراب او من العرب. ويكفي ان الدولة الاموية لما بعض الموالي يدخل في الاسلام فكانت تلزمه بدفع الجزية حتى لو دخل في الاسلام. وده طبعا كان في فارس وكان في مصر وكان في شمال افريقيا الى اخره. اللي اسقط هذا هو عمر بن عبد العزيز في مدة السنوات القليلة اللي حكم فيها، وقال ان الله قد بعث محمدا هاديا ولم يبعثه جابيا. فالمهم ان كان في تعصب ضد غير العرب في الدولة الاموية. وده هي الخلفية اللي نفهم فيها قصة الست أناهيد الحسناء الفارسية التي أحبها وتزوجها الشاعر الأموي يزيد الحميري. كانت أناهيد بنتا لرجل من عظماء الفرس أصحاب الضياع. فلما جاء الفتح العربي
تحول ملاك الضياع إلى وظائف إدارية في خدمة الفتح تحت لقب دهقان، واحتفظوا ببعض النفوذ. طبعا خلي بالك الجماعة العرب لما حكموا مصر وغيره وغيره، البلاد مصر وغيرها كان فيها دولة عميقة اللي هي بتشرف على الزراعة، وبتشرف على جمع المحاصيل، وبتشرف على الري، وبتشرف على جمع الجباية. فدول طبعا عرب ما عندهمش فكرة، فاستخدموا الناس اللي هم في الدولة العميقة ديت إلى آخره. فبالنسبة لصاحبنا ده كان أناهيد كانت بنت رجل من عظماء الفرس، وتحول إلى موظف إداري بيخدم في الدولة الأموية. لكن طبعا مهما يخدم في الدولة الأموية بيظل محتقر، فحتى بيظهر هذا في ان هو مش عارفين اسمه ايه. يبقى هم بيقولوا عنه الدهقان، وسموه الأعنق. الأعنق يعني رقبته طويلة، لكن اسمه ايه هو؟ بس هو الأعنق وخلاص. وطبعا معنى رقبته طويلة يعني معناها ان بنته كانت يعني طويلة الرقبة، وكان من ضمن جمالها يعني، لأن هي على حسب ما جاء في الروايات كانت باهرة الجمال. دخلت أناهيد بنت الأعنق في طور جديد حين التقت بالشاعر العربي يزيد بن ربيعة ابن مفرغ الحميري، اللي هو من قبيلة حمير، اللي هي صاحبة نفوذ في داخل الدولة الأموية. يزيد كان شاعرا محسنا مشهورا بقول الغزل، وكان متحالفا مع الأمويين ضمن قومه من قبائل اليمن اللي هي القبائل القحطانية يعني. لذا حاز شهرة وجاها عند الأمويين، وخاصة كان بيمدحهم، وخليفتهم مروان بن الحكم وابن عبد الملك من بعده كانوا بيحبوه قوي. وكانت شهرة يزيد تسبقه أينما حل، ويحرص على الالتقاء به أكابر الناس. فراح في كل حتة يروح الناس بقى تتلف حواليه وكده، ده اللي بيخش مع الخليفة، ده اللي بيقعد مع الخليفة. فلما راح الأهواز سياحة يعني، استضافه الأعنق اللي هو أبو الست الحبوبة بتاعتنا أناهيد. فطبعا الأعنق أو الدهقان الأعنق عايز بقى يوثق صلته بهذا الشاعر، فاستضافه في بيته. وبعدين لما دخل يزيد شاف البت الحلوة بنته، فنسي بقى، رآها بعين الشاعر، فتناسى الفوارق المصطنعة بين العرب والموالي، وهمس في أذنها بأحلى الكلام. وطبعا الراجل اللي هو الأعنق ما عندوش مانع، ما فيش بقى يعني التحريمات وخش يا بت وعيب ودستور يا أسيادي والكلام ده، ما فيش. فهو بالظبط هو عايز ان هو يتجوز البت ديت يعني عشان خاطر يعني أمره يعلى. فبادلته الغرام، و استمر بقى اللقاء بينه وبينها بمعرفة أبوها. لكن عرف عم الشاعر ده اللي هو يزيد، اللي هو عم وراجل هو العزول يعني، عرف بالموضوع ده. ولا كده انت يا ابني، انت يا ابن اخويا، انت كده هتخش في صراع مع مفاهيم العصر بتاعنا. احنا ازاي تحب واحدة فارسية مش عربية؟ وبعدين ده معناه ان هو لما ترتبط البنت دي وتعايز تتجوزها، يبقى ده هيؤثر على مكانتك ومكانة قومك عند الخليفة. لذا بذل عم يزيد كل جهد ليحول بين ابن أخيه، وذلك الحب المتأجج في نفس الشاعر يزيد هذا. فأخذ يعايره ويلومه ويعنفه في القول فما استطاع، فلجأ العم إلى حيلة، إذا اتفق مع بعض القبائل في الموصل في شمال العراق على أن يزوجوا الشاعر ابنتهم، وأقنع ابن أخيه بالمكسب الذي يعود على قبيلته وأسرته بني مفرغ إذا تزوج تلك الفتاة العربية. وافق الشاعر على مضض، وسبق العم إلى الموصل يجهز الأفراح. وركب الشاعر بقى من فارس إلى جنوب العراق وراح الموصل، وهو يتذكر طبعا أناهيد اللي سابها، ومعه خادمه كان اسمه برد. ففي الطريق هو ماشي قابل أحد الدهاقنة الفرس من الأهواز، فسأله عن أناهيد بنت أعنق، فقال له الدهقان: أتسأله عن صديقة الشاعر ابن مفرغ أو ابن مفرغ؟ مش مهم.
فقال له فقال له الدهقان: ما تجف جفونها من البكاء عليه. فقال الشاعر لخديم: أتسمع؟ والله لأرجعن إليها. قال له خدوم: لقد أكرمك الله وأعدوا لزواجك، لقد أكرمك القوم وأعدوا لزواجك من ابنتهم وهم ينتظرونك مع عمك في الموصل، فكيف تتركهم ينتظرونك وتعود إلى نهيد؟ فقال له الشاعر: لا بد من ذلك. ورجع إلى نهيد يجفف دموعها، وترك فتاة أخرى مظلومة لا ذنب لها تسيل دموعها في الموصل. عرف يزيد أن فعلته هذه ستثير عليه عمه وقبيلته، فعزم على إصلاح ما بينه وبينهم بالمال، يسكتهم بالفلوس. ولذلك أقام في البصرة قريبا من حبيبته يزورها، ثم يرجع إلى والي البصرة يدعي أن عليه ديونا ويأخذ منه الأموال فيعطيها لعمه وأسرته يشتري بها رضاهم عنه. أعطاه الوالي عبيد الله بن أبي بكر 100,000 درهم و100 وصيف من الغلمان و100 نجيبة من الخيل، يعني من الخيول الحلوة. وأعطى الشاعر ذلك كله لعمه وأسرته كي يسكتوا عنه ويرتضوا حبه لأناهيد. برضه ما فيش فايدة، ده أصبح بقى إن هم عايزين منه فلوس أكتر، بقى طبعا مال بيجي لهم سهولة. فأثقلوا على الشاعر بمطالبهم ولومهم، فكان يزيد يعني بكل ما لديه من مكانة يجلس على باب الأمير فيشغل الأمير فزعا: أنت واقف ليه يا سيدنا الشاعر؟ فيقول له: أنا علي ديون. فيروح جاي من دون الأموال، فياخد الأموال ويديها لعمه ولأهله. في الآخر بقى الأخ يزيد قال لك: ده مش قصة مش هتنتهي، هو مش هيشبعوا من المال. فقال لهم: لا. فليه حجة تانية؟ قالوا: يعني ايه اناهيد ديت اللي انت فاكر ان هي حلوه وبتاع ده ولا تستحق؟ فقال لهم: طيب ماشي. فدعاهم وبعث لأناهيد انها تخرج وتتزين وتخرج لاستقباله مع اهله، لاستقباله مع اهله في ابهى زينه، يعني تطلع معاه وتستقبله. ومش عارفهم طبعا ان هي دي مراته. وقال لهم بقى: تعالوا عشان خاطر انا ليا دين في الاهواز، وتعالوا عشان خاطر ان حصل ذلك الميل وحديه ليكم. فجم كلهم يحلمون بالايه؟ بالحصول على الاموال، وكان 30,000 من الدراهم. فدخل الشاعر باهله الى مكان اناهيد، فلما راوها اذهلهم جمالها. عمه قال له: قبحك الله، ألم يكن من الأفضل لك أن تحب مثل هذه؟ فقال يزيد: أو قد أعجبتك يا عماه؟ قال: ومن لا تعجبه هذه؟ قال: هذه هي أناهيد. فالعم بقى أسقط في يده وانصرفوا. وعاش الشاعر مع حبيبته أناهيد إلى أن مات بالطاعون سنة 69 هجرية. أحبتي، أهلا بكم وسهلا. نحن نعاني من التعتيم، ونرجو أن تعينوننا على أن نصل إلى الآفاق من خلال المشاركة بشير ولايك. وعليكم السلام.